السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الكرام. في هذا الفيديو رقم 5 اللي هو تتم الفيديو رقم 4، حيت داك الفيديو هذاك حبس لي في الوسط ما كملش. كنت وقفت في ال montage en parallèle. اذا ال montage en parallèle راني كنت شرحت كيفاش، يعني باش نقول ان جوج ديال les résistances en parallèle خاص يكونوا يعني ال borne الاول مع ال borne الاول ديال la résistance، يعني الاولى والثانيه، وال borne الثاني حتى هو غيكون مشانتي. يعني جوج ديال الشروط باش نقول ان جوج ديال les résistances راهم en parallèle. وكنا شفنا في الفيديو السابق ان la tension اللي كتكون عندي في la résistance الاولى، الا عطيتها واحد ال tension، نفس ال tension كتاخذها la résistance الثانيه. نفس ال tension كتاخذها la résistance الثالثه، وبالتالي كنقول ان U totale كتساوي U 1 كتساوي U 2 كتساوي U 3. يعني الا عرفت هاد ال tension هادي شحال عندي من فولت هنايا في هاد ال générateur هذا، automatiquement كنكون عرفت شحال كتستهلك هادي، automatiquement عرفت شحال كتستهلك هادي، automatiquement عرفت شحال كتستهلك هادي، حيت راهم قد قد بحال بحال. هذا فاش كنشوف راه المونتاج، يعني كنعرف ان المونتاج راه en parallèle. بالنسبة لل courant، اذا قلنا ان ال générateur هنايا المولد غادي يطلق لي، يعني غادي يعطيني واحد ال courant total. هذاك ال courant total غادي يوصل لهنايا، يعني العقدة الاولى غادي يتفرق ما بين جوج ديال les courants. اذا واحد غادي يجيني la résistance واحد، وداكشي اللي بقى غادي يدوز لهاد جوج ديال les résistances. اذا كيوصل عاود لهنايا، عاود كيتقسم على جوج، واحد شوية غادي يمشي ل U 2، وداكشي اللي بقى غادي يدوز ل U 3. اذا هنايا ولكن هاد ال courant الاول وال courant الثاني وال courant الثالث كيكون يعني المجموع ديالو غادي يساوي ليا هاد ال courant اللي داخل. اذا هذه هي اللي كنسميوها la loi de nœud، la loi de nœud. اذا هنايا loi de nœud، شنو هو la loi de nœud؟ كيقول لك الا كانت عندي عقده، يعني ملاقيه ديال الخيوط بحال هكا، كيقول لك هادوك ال courants، المجموع ديال les courants اللي داخلين كيساوي المجموع ديال les courants اللي خارجين. يعني هنايا مثلا الا شفنا لهاد العقدة هادي، عندي واحد ملاقيه ديال الخيوط هنايا، ثلاثة الخيوط فيها، عندي هاد ال courant total راه داخل، وعندي هاد جوج ديال les courants خارجين. اذا هنايا automatiquement كنفهم ان هاد ال courant total راه غيساوي هذا اللي هابط من هنا زائد هذا اللي غادي من هنايا. اذا هذه هي اللي كنسميوها la loi de nœud، وفي les exercices غادي تبان لنا مزيان. بالنسبة la résistance، اذا la résistance في ال série كنا كنقولوا انه واحد على R، يعني كنقولوا R équivalente، يعني داك la résistance totale ديالهم كتساوي R 1 زائد R 2 زائد R 3. اذا هنايا تقريبا نفس الشيء، غير كندير المقلوب ديال totale، يعني la résistance équivalente، واحد على la résistance équivalente كتساوي واحد على R 1 زائد واحد على R 2 زائد واحد على R 3. وبالتالي هنايا خاصني ضروري نوحد المقامات، حيت ما يمكنليش نجمع نيشان. اذا فاش كيكون عندي en série راه كنجمعهم نيشان، يعني الا كانت عندي مثلا هذه 100 اوم، 200، 100، كتعطيني 400 في ال total. ولكن هنايا لا، حيت راهم في المقام، اذا ضروري خصني نوحد المقامات. وهاد توحيد المقامات انا نشوفها يعني في الاخر، غادي نشوفها في les exercices. صافي، اذا هذا بالنسبة ال parallèle، la partie ديال ال parallèle. Bon، دابا غادي ندير واحد l'exemple فيه غير جوج ديال les résistances، باش هكا شوية غادي يعني نتابيتياو مع هاد les cas هادو. دابا مثلا غيكون عندي واحد المولد مثلا فيه 12 فولت، 12 فولت، اذا هذه هي U totale، وغادي يكون عندي واحد la résistance بحال هكا R 1 مثلا، R 1 مثلا ندير فيها مثلا 100 اوم، وعندي واحد la résistance وحده اخرى R 2 مثلا ندير فيها 200 اوم. Bon، السؤال اللي كيتطرح يعني كيقول لك بغيت نعرف هاد ال courant total، يعني شحال داك التيار اللي غادي يعطيني المولد، وبغيت نعرف ال courant. يعني I 1، يعني ال courant في la résistance الاولى وال courant في la résistance الثانيه هنايا I 2. ومن طبيعه الحال غادي خصني نعرف tension هنايا I 1 وغادي نعرف tension I 2. وهادو هما الاسئله يعني اللي غادي تطرحوا. من طبيعه الحال نقدروا نزيدو حتى la puissance. اذا هنا من الشكل ديال هاد جوج ديال les résistances شنو كيبان ليا؟ كيبان ليا انهم على توالي، en série. علاش؟ حيت قلنا انه باش نقول ان جوج ديال les résistances en série كنشوف خص يكون طرف ديال واحد la résistance مشانتي مع طرف ديال la résistance الثانيه، وما كيكونش عندي واحد la sortie اللي خرج منها ال courant، يعني ما كيكونش هنايا واحد la sortie اللي خرج منها ال courant. اذا هنايا غادي نقدر نعتبر ان هاد les résistances راهم en série. صافي. اذا باش نعتبر انهم راهم en série شنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي نديرها هي نحسب la résistance équivalente. اذا هنايا غادي نحسب la résistance équivalente، هي la résistance totale ديالهم. La résistance équivalente اللي هي la résistance totale. اذا قلنا la résistance équivalente ولا la résistance totale ديالهم شنو كتساوي فاش كيكون عندي ال série؟ اذا هنايا كان ساهله بالنسبه la résistance، غناخذ الاولى ونزيد معها الثانيه عاديه. اذا هنا عندي 100 زائد 200 غادي تعطيني هي 100 زائد 200، شنو غادي تعطيني؟ 300 اوم. اذا هنايا 300 اوم، هذه بالنسبه la résistance يعني totale. من بعد السؤال اللي غادي، يعني الحاجه اللي يمكن لي نحسبها من بعد هي le courant total. يعني le courant total، bon، le courant total، اذا هنايا فاش غادي نخرج هاد la résistance هادي، هاد les résistances غادي نجمعهم، شنو كيولي هاد الشكل هذا؟ بحال اللي هاد la résistance، يعني هاد la résistance اللي عندي هنايا بحال اللي كنجمعها في واحد résistance كبيره، يعني بحال اللي هادي غنردها وحده باش يمكن لي بحال اللي كتولي بحال هكا، يعني بحال اللي كنولي نتعامل مع résistance وحده فيها 300 اوم. صافي. اذا الشكل غادي يولي بحال هاد الشكل هذا، عندي واحد la résistance كبيره هي اللي مجموعين فيها دوك الجوج، يعني 300 اوم، هذه هي R équivalente. وعندي هنايا I totale فيها 12 فولت. وعلاش كنديرو هكا؟ حيت هاد المولد هذا ما كيعرفش هو شحال، يعني شحال من résistance كاينه هنايا. هو كتبان له résistance وحده فيها 300، ما كيعرفش واش هاد 300 راها مقسومه على 3 ولا على 4 ولا شحال ديال résistance فيها. اذا automatiquement هو بالنسبه له غيعطي ال courant لواحد la résistance اللي فيها 300. اذا شنو غادي ندير هنايا باش نجبد ال courant؟ اذا بحال اللي عندي هكا، اذا الا عقلتو على كنظن الفيديو الاول ولا الثاني كنا شفنا فيه ce qu'on appelle la loi d'Ohm، قانون اوم. يعني فاش كيكون عندي واحد المولد وكيعطي التيار لواحد المقاومه، كاين واحد العلاقه اللي سميناها la loi d'Ohm، ورحنا درنا العلاقات كاملين في ذاك الفيديو. يعني غادي تعطيني هي I totale مقسومه على R équivalente على ديك la résistance. شنو غادي تعطيني هنايا؟ غادي تعطيني هي 12 فولت مقسومه على 300 اوم، 12 على 300 غادي تعطيني bon 0 فاصلة، bon غادي نحسبها، إذا عطاتني 0.04، 0.04. وحدة قياس التيار شنو هي؟ هي الأمبير، هي الأمبير. إذا غتعطيني 0.04 أمبير. صافي. إذا هنايا شنو بقى ليا؟ إذا أنا جبدت ال courant، إذا غير كنجبد هذا ال courant هذا شنو كنبدا نفكك في ديك la résistance، حيت حنا علاش جمعناها هكا؟ جمعناها هكا غير باش نجبد داك ال courant total، داكشي علاش جمعناها بحال هكاك. صافي. mais حنا راه عندنا جوج ديال les résistances ماشي وحده، يعني هنا بحال اللي جمعناها في وحده غير باش نجبد داك ال courant total. اذا علاش غنجبد ال courant total؟ حيت كنعرف، اذا حيت عندي en série. اذا علاش جبت ال courant total؟ حيت عندي en série. اذا المونتاج راه en série، قلنا دوك les résistances en série، وبالتالي غناخذ العلاقة ديال ال série. اذا العلاقة ديال ال série في ال courant شنو كتعطيني؟ كتعطيني ان I total غادي تساوي ال courant في la résistance الاولى غادي تساوي ال courant في la résistance الثانيه، وغير يعني هذه كتساوي 0.04 امبير. اذا بحال ال courant الاول بحال ال courant الثاني، يعني هادشي اللي عندي هنا، داك ال courant اللي عندي هنا هو اللي عندي هنا هو اللي عندي هنا. علاش؟ حيت ما كاينش شي طريق اللي يقدر ال courant يخرج منها باش ينقص، يعني نفس ال courant اللي غيجي من ال départ هو اللي غادي يدور ويرجع la borne moins. Bon، une fois غادي نحسب، يعني انا عرفت les courants، شنو بقى لي؟ غنبقى نطبق la loi d'Ohm على كل résistance. اذا عندي هاد la résistance هادي عندي، عارف ال courant ديالها وعارف la résistance ديالها. اذا شنو خصني؟ خصني نعرف la tension، هي اللي بقات لي. اذا هنا شنو غادي ندير؟ غناخذ ان U1 ولا UR1، la résistance، tension في la résistance الاولى، شنو غادي يساوي؟ غيساوي ديك la résistance، يعني القيمة ديال ديك la résistance اللي هي R1 مضروبة في ال courant ديال ديك la résistance. وقلنا ال courant ديال داك la résistance راه كيساوي ال courant total. اذا هنايا غادي يعطيني 100 مضروبة في 0.04 اللي غتعطيني 4 فولت. اذا tension كنعبرو بالفولت. بالنسبة la résistance الثانية شنو غادي يعطيني؟ غتعطيني R2 مضروبة في I2، يعني résistance في ال tension ديالها، وغادي تعطيني هي، قلنا هي 200 مضروبة في نفس ال courant اللي هو 0.04، حيث قلنا أن I total كتساوي U1 كتساوي U2 كتساوي 0.04. وهنا غادي تعطيني شحال؟ 8 فولت، 8 فولت. هنايا عندي 8 فولت. 8 فولت. Bon، اذا احنا دابا درنا القانون الاول ديال la résistance. القانون الاول شنو هو؟ هو ان هاد يعني les courants كيتساواو. بقى لي ن vérifier يعني القانون الثالث هو ديال les tensions. اذا شنو قلنا فاش كيكون عندي en série؟ كنقولوا ان داك ال tension totale كيساوي ال tension ديال la résistance الاولى اللي هو U1 زائد tension ديال la résistance الثانيه. Bon، غن vérifier هادشي هذا. اذا ال tension هادي راه معطيه لي 12، حنا بالنسبة ل U1 لقينا فيها 4 بالحساب، و U2 لقينا فيها 8، وغادي تلاحظوا ان هادشي هذا راه صحيح، يعني les calculs ديالي راهم صحاح. بالنسبة شنو بقى لي؟ ممكن انني نحسب la puissance. و la puissance هنايا يعني ممكن انني نحسبها بزاف ديال الطرق. La puissance مثلا P total شنو كتساوي؟ غادي تساوي ليا I total مضروبة في I total. اذا هذه شنو هي؟ هي la puissance totale. اذا عندي 12 مضروبة في 0.04 وتعطيني صفر فاصلة كنظن 48، 0.48، 0.48 واط. هذه ال total. وهاد العلاقات هادو غنبقى يعني نخدمهم، يعني مثلا بالنسبة la puissance في la résistance الاولى غنسميها P1، شنو كتعطيني؟ كتعطيني هي U1، la tension في la résistance الاولى، مضروبة في I1، في ال courant في la résistance الاولى. شنو هي ال tension في la résistance الاولى؟ هي عندي هي 4 فولت. اذا عندي 4 فولت مضروبة في 0.04، وهي اللي غتعطيني 0.16. بالنسبة ل P2، اذا la puissance P2 غتعطيني هي U2 مضروبة في I2 كتساوي 8 مضروبة في 0.04 اللي غتعطيني 0.32. وعاوتاني راه الا جمعناهم، P totale راه غادي تساوي ليا P1 plus P2 اللي هي 0.32 زائد 0.16، وراه هي 0.48 واط. هي هذه اللي درناها هنا. دائما ما تنساوش الوحدات، هي اللي درناها هنايا الا لاحظتوا. اذا من طبيعة الحال عندي طرق واحدة اخرى، مثلا نقدر ندير ديك العلاقة ديال R I au carré، نقدر ندير R I au carré، نقدر ندير I au carré على R الى اخره. Bon، انا اختاريت هذه الطريقة هذه حيت عندي ال courant وال tension على حسب المعطيات اللي عندنا. Bon، غنحبس الفيديو هنايا باش ما يجينيش الفيديو طويل، وغادي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير فيه exemple ديال جوج ديال les résistances en parallèle. شكرا على متابعتكم والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله تعالى.